بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ان شاء الله كده هنعمل النهارده احلى طبق بامية عندنا. زي ما احنا شايفين كده اهو. عندنا حلة حطينا فيها اللي بتزيد طعامة يعني حتة دهن كده من اللحمة، حطيناها في الحلة كده وعليها معلقة زيت صغيرة، وبعد كده حطينا البصلاية صغيرة، وهنبدأ نقلب فيهم كده حتة الدهن دي هتطعم لي البامية وتوديها في مكان تاني يعني. اول ما بتاخد لون بسيط كده البصلاية بضيف عليها حوالي كده ربع فص توم كبير. زي ما احنا شايفين اول اقلب فيه كده على طول. احط معلقة ملح كده صغيرة. ابدأ بعد كده اضيف اهم حاجة طبعا اللي بتطعمها لي الكزبرة الناشفة دي، بتطعم لي البامية بتوديها يعني في مكان تاني. الكزبرة الناشفة دي نكهة البامية يعتبر. بحط كده معلقة كبيرة منها واقلب فيها كده لحد ما تاخد لون ذهبي زي ما احنا شايفين كده، لون حلو. اكون طبعا محضرة عندي معصرة طماطم وابدأ اضيفها او كيس طماطم من الصلصة اللي انا مخزناها، وابدأ اضيفه كده واحط عليه برضو معلقة ملح صغيرة. لاحظوا كده ان انا ما بضيفش كمية ملح مرة واحدة يعني. بسيبها تتسبك كده وتديني اللون الاحمر الجميل زي ما احنا شايفين. ودي البامية بتاعتنا اللي خزناها وفرزناها قبل كده، ما بخليهاش تفك خالص، بحطها وهي بالتلج بتاعها زي ما احنا شايفين كده. بتاخد تغلي في الصلصة كده مع نفسها كده، وتاخد وتدي كده مع نفسها، وابدأ اضيف عليها بعدين دي شوربة اللحمة. انا بحب دايما يعني ان انا اسلق اللحمة كويس خالص، وبعد ما تستوي اخد شوربتها اضيف منها على البامية. بعدين ممكن بعد ما تستوي البامية احط قطع اللحمة فيها. لكن انا بس يعني مركزة عشان بناتنا الصغيرين يعرفوا ازاي طبق البامية الجميل تحضريه ده. حطيت الشوربة بتاخد غلوتين لحد ما بتتقل شوية زي ما احنا شايفينها في منتهى الجمال والطعام اهي. وبالهنا والشفا، وما تنسوناش في الشير واللايك لقناتنا نموميت. شكرا.